إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، لقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته من الشرك. لقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته من الشرك غاية التحذير، وسد كل باب وكل طريق يوصل إليه، وحمى حمى التوحيد عليه الصلاة والسلام، فنهى عن الغلو في تعظيم قبور الصالحين بالبناء عليها أو بإسراجها أو بتجصيصها وطلائها أو بالصلاة عندها وإليها، سواء كان ذلك ببناء مساجد عليها أو لا. كل ذلك من أجل أن لا يؤدي إلى عبادة تلك القبور من دون الله تبارك وتعالى، وطلب الحاجات وكشف الكربات منها ولو على الأمد الطويل. ذكرت له بعض أزواجه كنيسة رأتها في أرض الحبشة وما فيها من التصاوير والتماثيل، فقال: أولئك إذا مات فيهم العبد الصالح بنوا على قبره مسجدا، أولئك شرار الخلق عند الله. ولعن اليهود والنصارى، وهو في السياق عليه الصلاة والسلام، فقال: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. يحذر ما صنعوا. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوفاء بالنذر لله في مكان يعبد فيه غير الله، وعن الذبح لله في مكان يعبد فيه غير الله، أو فيه عيد من أعياد المشركين، إبعادا عن التشبه بالمشركين، وعن تعظيم ذلك المكان، وعن تعظيم ذلك الوثن. ولو كنت تنذر لله، ولو كنت تذبح لله. ونهى عليه الصلاة والسلام عن الصلاة عند طلوع الشمس، وعن الصلاة عند غروبها. نهى عن صلاة التطوع مع أنها لله، لكن حتى لا يتشبه المسلم بمن يعبد الشمس ويسجد لها في هذين الوقتين. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الغلو في مدحه وإطراءه، حتى لا يؤدي ذلك إلى أن يعبد من دون الله، كما حصل من النصارى مع عيسى بن مريم. فقال عليه الصلاة والسلام: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد، فقولوا عبد الله ورسوله. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم
أن يتخذ قبره عيدا يجتمع الناس عنده كاجتماعهم للعيد. فقال عليه الصلاة والسلام: لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تتخذوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. ودعا الله جل جلاله ألا يجعل قبره وثنا يعبد، فقال عليه الصلاة والسلام: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. كل ذلك منه عليه الصلاة والسلام صيانة للتوحيد وحماية للعقيدة وسدا لكل منفذ من منافذ الشرك، وإبعادا للأمة أن تقع فيما وقعت فيه الأمم السابقة من فساد العقائد. فسار صدر الأمة من القرون الثلاثة المفضلة على هذه الوصايا النبوية، وحفظوا دينهم وعقيدتهم وتوحيدهم من كل مناقض ومنقص. ثم لما طال بالناس الزمان وجهل كثير من هذه الأمة ما جاء به النبي عليه الصلاة والسلام، تسربت إليهم البدع والخرافات والشركيات وعقائد الجاهلية، ووقع كثير من هذه الأمة فيما حذر منه عليه الصلاة والسلام. فبنيت المساجد على القبور وشيدت القباب عليها وأسرجت وجصصت بأنواع الطلاء وأرخيت عليها الستور، وتوجه إليها كثير من الناس بأنواع من العبادات، فطافوا بها وذبحوا لها ونذروا لها وتوجهوا إليها بالرغبة والرهبة والدعاء والاستغاثة، وأنواع من الشرك الأكبر، وسموا ذلك توسلا بالصالحين ومحبة لهم وطلبا لشفاعتهم، كما قال الله عز وجل عن المشركين الأوائل: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. وقال سبحانه: ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ويقولون يعني المشركين، هؤلاء يعني الآلهة، شفعاؤنا عند الله. أيها المسلمون عباد الله، في بلادنا خيمت الرافضة على المناطق الشمالية، وخيمت الصوفية على المناطق الجنوبية والوسطى، وهاتان الفرقتان أدخلت الشرك على هذه الأمة وخالفت ما نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وحذر منه. فبنيت المساجد على القبور وشيدت القباب عليها، وصارت أوثانا تعبد من دون الله، وكاد التشيع أن يضعف في المناطق الشمالية، إلى أن جاء الحوثة الرافضة فسيطروا عليها، وعاد الرفض والتشيع، وعادت معالم الوثنية إلى تلك المناطق. وأما الصوفية في المناطق الجنوبية فقد ضعفت بسبب انتشار دعوة أهل السنة والجماعة، دعوة التوحيد والتحذير من الشرك، دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن مع ذلك لا زالت باقية، لا زالت الصوفية باقية، ولا زالت القبور مشيدة وتعبد من دون الله تبارك وتعالى. ومحافظة حضرموت تعتبر من أكثر المحافظات تشريدا للقبور
وبناء المساجد عليها، فلا تكاد تجد قرية ولا مدينة إلا وتجد فيها قبة أو مشهدا. وأعظم القبور في حضرموت القبر المنسوب إلى النبي هود عليه الصلاة والسلام في مدينة ترين. هذا القبر كان قديما يمر الناس عليه فيسلمون ويترحمون، وهذه تعتبر زيارة شرعية أن تسلم على القبور وأن تدعو لأصحابها بالرحمة. إلى أن جاء عبد الله ابن أبي بكر العيدروس فنقل الناس من هذه الزيارة الشرعية إلى الزيارة الصوفية، وصار ذلك القبر يحصل عنده الاحتفالات والمواسم، موسم سنوي، حتى بنيت مؤخرا مدينة حول ذلك القبر تسكن بيوتها في أيام الزيارة. نقلهم هذا العيدروس إلى الزيارة الصوفية التي فيها طلب المدد والتبرك وصرف أنواع من العبادة لذلك القبر. وآل العيدروس غلا الناس فيهم إلا من رحم الله، غلا الناس فيهم في حياتهم، وغلا الناس في أضرحتهم، فبنوا عليها المساجد وصرفوا لها أنواع العبادات والقربات. ومن ذلك قبر ولده أبي بكر العيدروس في عدن، قبر ولده أبي بكر العيدروس، ذلك القبر الموجود في عدن وثن يعبد من دون الله تبارك وتعالى، تحصل عنده الاحتفالات والمواسم والزيارة السنوية في 13 من ربيع الثاني، يعني بعد أيام، إما الاثنين وإما الثلاثاء القادم، زيارة شركية صوفية، فيأتيه الناس من كل الجهات يحجون إليه ويقصدونه بأنواع من العبادات، فيطوفون بقبره ويذبحون له وينذرون له، يأتون إليه متوسلين، يأتون إليه مستغيثين، فهذا يطلب الولد وهذا يطلب شفاء المريض، وهذا يطلب النصرة على أعدائه، وهذا يطلب تفريج الكربات، ونسبوا إليه أمورا لا تكون إلا لرب الأرض والسماوات، فذكروا عنه أنه يحيي الموتى فأحيا ابنة أمير من الأمراء أو سلطان من السلاطين اشتد حزنه على ابنته لما ماتت فأحياها العيدروس. ولهذا يقولون: شيل الله يا عيدروس، شيل الله يا محيي النفوس. ويقولون: يا شمس الشموس أنقذ النفوس. وذكروا عنه أنه ما خرج من بطن أمه، وهذا يذكره عنه والده العيدروس الأكبر الذي نقل الناس من الزيارة الشرعية إلى الزيارة الصوفية لقبر النبي هود. ذكر أنه ما خرج من بطن أمه حتى أكمل قراءة اللوح المحفوظ، شطحات وأمور عظيمة يعتقدونها في العيدروس. قال بعض مريديه: ركبنا السفينة حتى إذا كنا وسط البحر حصل للسفينة خرق، قال فهتف كل واحد منا باسم شيخه: يا فلان ابن فلان،
والله جل وعلا يقول في كتابه الكريم عن مشركي قريش: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. وأما هؤلاء فإذا ركبوا في الفلك دعا كل واحد باسم شيخه: يا فلان ابن فلان. قال: فدعوت باسم شيخي العيدروس، فإذا به قد جاء وبيده خرقة بيضاء فسد ذلك الخرق، ونجونا ببركة العيدروس رضي الله عنه. هكذا يعتقدون فيه وينسبون إليه هذه الأمور وهذه التصرفات في الكون التي لا تكون إلا لرب الأرض والسماوات. فقبر العيدروس معشر المسلمين وثن يعبد من دون الله تبارك وتعالى. طهر الله بلادي وسائر بلاد المسلمين من معالم الوثنية والشرك. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، قد جاء الأمر من رسول الله صلى الله عليه وسلم بتسوية أي قبر يكون عاليًا مشرفا. ففي حديث فضالة بن عبيد أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يأمر بتسوية القبور. وهذا أبو الهياج الأسدي تابعي ثقة. قال له علي بن أبي طالب: ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ألا تدع تمثالا إلا طمسته، ولا قبرا مشرفا إلا سويته. وهكذا جاء عن عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه أمر بتسوية القبور. ومعنى التسوية ألا ترفع قدر شبر، ألا ترفع فوق شبر على الأرض. فإذا كانت هناك قبور قد صارت أبنية وقباب ومشاهد وأضرحة، فيجب على ولاة الأمر أن يسووا هذه القبور. وهكذا يجب على ولاة الأمر أن يبطلوا وينكروا هذه المواسم وهذه الزيارات الشركية. ولهذا رسالة نوجهها إلى قادة الأحزمة الأمنية وألوية الدعم والإسناد وألوية الصاعقة وألوية مكافحة الإرهاب أن يمنعوا زيارة العيدروس، وأن يبطلوا هذا المنكر، وأن يزجروا عنه بما ولاهم الله وما آتاهم الله تبارك وتعالى. فإن الله عز وجل يقول: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. وقد مكنكم من هذه المدينة، فعليكم أن تقوموا بما أوجب الله عليكم من إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وأي منكر أشد من الشرك؟ اعلموا أن الشرك أعظم من سفك الدماء ومما تفعله القاعدة وداعش. الشرك أعظم إرهابا
من إرهاب القاعدة وداعش، لأن الله عز وجل يقول: والفتنة أشد من القتل، والفتنة أكبر من القتل. والفتنة معناها الشرك. فيا قادة الأحزمة وألوية الدعم والإسناد ومكافحة الإرهاب، أي منكر أشد من منكر الشرك؟ وأي معلم أشد وأعظم من معلم الوثنية؟ وأي مصيبة لهذا الدين أضر عليه من عبادة غير الله تبارك وتعالى؟ فقوموا بواجبكم وامنعوا هذه الزيارة الشركية، وامحوا هذا المعلم من معالم الوثنية في مدينة عدن. أسأل الله جل وعلا أن يوفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح البلاد والعباد، وأسأله جل وعلا أن يبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز به أهل طاعته ويذل به أهل معصيته. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا واهدهم لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم عليك بمن أراد هذه البلاد وسائر بلاد المسلمين بسوء أو كيد أو مكر، اللهم اجعل كيده في نحره واجعل تدميره تدبيره، واجعل اللهم الدائرة عليه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.